لا تقلب الصفحة، اسمعني دقيقة بس، والله لك فيها النفع ولك فيها الفائدة. الدال على الخير كفاعله، الدال على الخير كفاعله. إياك ثم إياك يمرك مقطع ديني، آية قرآنية أو حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أو موعظة، أن يمرك مرور الكرام. وقف عليه، اعمل تفضيل، اعمل إعجاب، إعادة نشر، إعادة نشر، حتى يرتفع هذا المقطع. لا نعلم أيها الأحبة، لا نعلم في أي حسنة ندخل الجنة.